كاين un manager qui propose ça، وكيل اعمال تلقى المسؤولين ووكيل اعمال اللي يكون مقرب للمسؤولين. فما امكانية لاتمام الصفقة؟ ان شاء الله، ديما لا، ان شاء الله، لانه فريق الترجي يكون في فريق كبير ان شاء الله. لو بعد الاتفاق مع ادارة وفاق سطيف، لانه اللاعب مرتبط حتى 30 جوان 2016، on va faire le nécessaire ان شاء الله. ولا عاد العرض يعني مناسب للفريق وفاق سطيف وللاعب اكرم، tout à fait normal، on fait le nécessaire ونمشيو في العرض ان شاء الله. يعني اذا كان فما امكانية باش تتم الصفقة عبر وفاق سطيف؟ tout à fait normal، bien sûr، برضا وفاق سطيف، وان شاء الله même وفاق سطيف لما يكون عرض مليح الاكرم، apparemment ما يكونوش عندهم عرض، يعني ما يعرضوش الفكرة ويتم الصفقة ان شاء الله، حسب ما متفقين معاهم نحن. بلغه الارقام، لو كان تعطينا نسبه مئوية حول اتمام الصفقه؟ Pour le moment، je ne peux pas dire يعني 50%، mais je pense من la fin d'année نقدر نقول لك. Non، انا مازال ما كاين والو، ما هضروش معايا، ما كانش ما كلمني، بالك ال manager تاعي، والله ما باليش، mais انا ما كلمني. فما شكون كلم ال manager نتاعك انت؟ والله ما نكذب عليك، بالك parce que انا قريت هكذا غير في les journaux باش هضروا معايا، ما راح نهضر معايا يعني. انت عندك نيه باش تجي للترجي ولا تحب تواصل مع؟ Bien sûr، بعد نعرض من ما عنديش اشكال باش نجي، الترجي كبيره، ولكن نروح.